واحد جوج ديال الدراري قاعدين في الحومه كيتكيفوا الجوانات. الفقيه هو والمسمع داخلين باش يصليو صلاة العشاء، وما يلقاو دوك الدراري تيكميو الجوانات. ايوا عرفت الفقيه بقى كي يخاصم على دوك الدراري. اوليدي هاد الجوانات اللي كتكميو راه تيقلبوا العقل، هاد الجوانات اوليدي اللي كتكميو راه تيحمقوا. اش بغيتو هاد الشيء؟ الدراري ساكتين، تسكت الفقيه، هو ينطق واحد هو يقول ها الفقيه شتي هاد الجوانات اللي تنكميو راه كيفتحوا العقل وتيعطيونا الطبيعة باش كنقراو. انا اللي كتهضر معايا راه عندي المستوى الفلاني الفلاني في البكالوريا ديال كذا وديال في الجامعة، وقريت الكتاب كذا والكتاب كذا والكتاب. وعلى محل فقيه لقى الدراري قارين، ويدور واحد ويقول له ها انت الفقيه هاك دوق دوق، ويعطيه الجوان. الفقيه هو يقبض الجوان انطر الساعة الاولى الثانية ويعطي المسمع اللي معاه، ها قال له طري هاد الشي نيت، ها دوق كما حتى هو شي نطرات ولا ثلاثة. دخلوا لصلاة العشاء والفقيه راسو خفيف، بسم الله الله اكبر، غلب حضر راسو، يا الله اكبر. الفقيه قعد راسو وقال هير راسو. عرفتي دابا المسمع راخي ودني حتى هو مكياف، هذاك تيقول الله اكبر انا ولا الحال شوية. الفقيه قال هي مع راسو ايوا جوان هذا، لا قول يسمعه ويقول ايوا جوان هذا. اضحك معك الركنيد عجبك واسمع.